السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هيكون فيديو رد على الاسئلة. عملنا مع بعض قبل كده فيديو عن استخدامات كل فرشة من فرش المكنسة الكهربائية، وعملنا ريفيو عن مكنسة توشيبا 1600 واط. وكمان عملنا فيديو قبل كده عن روتين تنظيف المكنسة او حل مشكلة الانسداد، او ان انتوا حاسين ان المكنسه ما بتشفطش زي الاول، حاسين المكنسه باظت. عملنا مع بعض الفيديوهات دي وقلنا الحل ايه والمشكله في ايه. فلو انتوا ما شفتوش الفيديوهين دول معانا قبل كده، فلو انتوا كملتوا الفيديو ده للنهايه هيظهروا لكم الفيديوهين، فيديو بتاع استخدامات كل فرشه من فرش المكنسه الكهربائيه، وفي نفس الوقت ريفيو عن مكنسه توشيبا. وهيظهر لكم الفيديو بتاع روتين تنظيف المكنسه وحل المشكله اللي بقول لكم عليها دي. تمام. النهارده بقى الفيديو بتاعنا ده هيكون رد على الاسئله اللي جات لنا على الفيديوهين دول، لان جات اسئله عليهم كتير. ولكن في البدايه يا ريت تشرفوني باشتراككم في القناه. انزلوا بعينيكم تحت الفيديو هتلاقوا اسم القناه مكتوب مها جاد، جنبه كلمه اشتراك او كلمه سبسكرايب مكتوبه باللون الاحمر. دوسوا عليها ودوسوا على رمز الجرس اللي جنبها، ودوسوا على اول اختيار وهو كلمه الكل او كلمه اول. بكده هتكونوا اشتركتوا في القناه، وهتقدروا انتوا تشوفوا الفيديوهات القديمه اللي انا بقول لكم عليها، وكمان هتقدروا تشوفوا الفيديوهات الجديده بكل سهوله، لان كل ما انزل فيديو هيوصلكم اشعار تلقائي بيه على طول ان احنا نزلنا فيديو، وان انتوا تقدروا تيجوا يعني على القناه وتشوفوه. طيب، اول سؤال جه معانا هو ان المكنسه بتسخن. في واحده كتبت لي في الكومنتات وقالت لي المكنسه بحس ان هي بتسخن قوي. انت ممكن تكوني يعني ضغطه الشغل عليها قوي. يعني اي جهاز كهربي عموما لما تيجي خلاط، كبه، مكنسه، اي حاجه، حتى الغساله، اي جهاز كهربي لما تيجي تستخدميه ما تقعديش تشغليه فتره طويله قوي. يعني الغساله مثلا اوتوماتيك لما بنيجي نشغلها يقولك بين الغسله والغسله على الاقل ساعتين، لكن ما ينفعش اغسل مرتين ورا بعض على طول. برضو سوري، برضو المكنسه ما ينفعش تفضلي ان انت شغلاها متواصل ساعتين في البيت كله عماله بتكنسي، لا لازم تريحيها. فاتسألت برضو طب المدة قد ايه؟ لا هو مش مدة، هو بالسنس. يعني شوفي انتي، انا اصلا ما اقدرش اقول لك مده، ممكن اقول لك بين كل غرفه والتانيه. طب انا ما اعرفش الغرفه بتاعتك قد ايه، كبيره صغيره، فانتي بالسنس كده كل شويه ريحيها ريحيها، افصليها 5 دقايق وشغليها تاني، افصليها 5 دقايق وشغليها تاني. لكن ما تفضلش شغاله طول ما انتي بتنضفي خلاص في الغرف النهارده، في البيت النهارده، في الاوض وبتكنسي البيت كله وماسكاها تن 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 على الاوض كلها وعلى البيت كله. لا طبعا لازم ان انت تريحيه، طبعا لازم تسخن منك، امال ايه. طيب، السؤال التاني اللي جالنا هو ان المكنسه بتطلع عفار من ورا او تراب من ورا وهي شغاله. ده اكيد الكيس المكنسه بتاعك، الكيس اللي بيبقى جوه اكيد مليان، فلازم ان انت تنضفيه. وطبعا احنا ورينا ده ننضفه ازاي او نعمله ازاي في الفيديو اللي قلت لكم عليه بتاع روتين تنظيف المكنسه. متأسفة جدا الكهرباء قطعت. طيب، فلو انتي نفضتيه ولسه برضو مشكلة العفار او التراب دي بتطلع من المكنسة من ورا، يبقى اغسليه. تمام. طيب، تالت سؤال جالنا هو السلك بتاع المكنسة ما بيتلمش. انا رديت على اللي سألت السؤال ده، بس للأسف هي برضو ما ردتش عليا فمعرفتش الإجابة. يعني انا كنت عايزة افهم هل هي مش عارفة هو بيتلم منين، ولا في مشكلة؟ يعني في مشكلة، الزرار بايظ، عايزة حل لحاجة زي كده، الزرار مثلا نفسه بايظ او مش عارفة يعني. معرفتش الاجابة بالظبط لان هي ما ردتش على سؤالي. فانا هعتبر ان هي مش عارفة هو بيتلم ازاي، وهوريها هو بيتلم ازاي. انا كنت قلت لكم او وريتكم في الفيديو بتاع الريفيو، قلت لكم ان هنا عندنا زرارين، الزرار ده وده. الزرار ده بتاع التشغيل بتاع الاون والاوف، اشغل منه واقفل منه. اما الزرار ده مرسوم عليه سلك اهو، ده بلم بيه السلك. طيب هو السلك فين اصلا؟ السلك اهو، عايزه بس اعرف هو باين ولا لا. ايوه،
السلك اهو، شفت انا طلعته منين؟ السلك اهو، دي الخزنه او المكان اللي ايه اللي بيتحط فيه او بيتحفظ فيه السلك. طيب بلمه ازاي؟ ادي السلك بتاعي اهو، اهم حاجه بس يكون مفرود عشان يدخل بسهوله، ما يكونش ملولو يعني. خلاص، وبدوس على الزرارين دول وبتسحب معايا بكل سهوله. شايفين ما اخدش حاجه، بدوس على الزرارين دول كده مع بعض، يعني اللي هما الدايرتين دول، وبينزل بكل وبيتلم بكل سهوله. طيب السؤال الرابع اللي جالنا كان على الفيديو بتاع اللي هو استخدامات كل فرشة من فرش المكنسة، وده كان طلب واحدة طلبت مننا في الكومنتات، قالت لي ورينا بتركبي كل فرشة ازاي من الفرش، لان انا مش ركبتها قدامكم، انا بس قلت لكم ان الفرشة دي بتاعت كذا، الفرشة دي بتاعت كذا. فهي بتقول لي ان مفيش فرشة بتركب غير بتاعت الارضيات بس، لكن الفرش التانية مش عارفة تركبهم، فطلبت مني ان انا اعمل لكم فيديو انا بركبهم. فتعالوا نجرب مع بعض ونشوف بيتركبوا ازاي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده المكنسة الايد بتاعتها عبارة عن 3 اجزاء. الجزء اللي هو الخرطوم ده كده، اللي هو ده اول جزء، ده الجزء اللي بيتركب في المكنسة نفسها. تمام، زي ما انتوا شايفين كده الجزء الخرطوم الرصاصي ده براسه سودا، ده اللي بيتركب في المكنسة نفسها، ده اول جزء. بعد كده الجزء التاني اللي هو الجزء الحديد ده، او الستانلس ده، ولا يعني ايا كان نوعه ايه، اللي هو الجزء ده اللي هو بقى بيبقى العمود بيطول وبيقصر عن طريق الزرار اللي في النص ده، الزرار الاسود اللي في النص اللي بين الجزئين دول بيطول ويقصر من خلالهم. والجزء الثالث اللي هو الفرشة. طبعا انتوا شايفين اهو انا بركب الايد ازاي، شلتها اهو، شلت الجزء بتاع الخرطوم من المكان الاسود ده. بشيل ازاي؟ بسحب، بشد بس، مش اكتر ولا اقل، بشد وبقوم مدخلاه تاني. يعني انا شلته عشان اوريكي يعني اللي بتسأل، عشان اوريها انا فكيته ازاي، دخلته ازاي ده، يعني دخلته جوه الماسوره من جواه. خلاص، برضو الجزء التالت زي ما انتم شايفين اهو، بطلعه وبركبه بنفس الطريقه دي. بس الموضوع سهل جدا يعني، ما فيهوش اي مشكله خالص. 3 اجزاء، 3 اجزاء بيخشوا في بعض. ونصيحة يعني، انا عندي المكنسة انا بالنسبة لي ما بقعدش افك في الاجزاء دي واركبها في كل مرة، انا خلاص مركباها وركناها كده على جنب كده في ركن كده في الأوضة، وممكن بس هي الفرشة من تحت بس اللي ايه بتتغير، لكن العمود نفسه من فوق مش كل شوية، مش بعد كل كنسة اقوم شايلة وحاطة، لا. لان وانصحكم ما تعملوش كده، عشان انا خايفة من حاجة انه يتبري العمود من كتر ما بتفكي، تلفي وتشدي وتلفي وتشدي وتحطي ان هو يتبري، وبعد كده يبقى واسع والخرطوم يتفك منه. يعني انا شفت ناس، معرفش ده السبب ولا لا، بس انا شفت ناس عندهم العمود كده بيقع، يبقى وهم بيكنسوا كده يلاقوا العمود وقع من المكنسة. طبعا زي ما انتم شايفين اهو، ركبت القطعة التانية، الفرشة التانية، شلت فرشة الارضيات بالطريقة اللي انتم شايفينها، وركبت الفرشة دي بكل سهولة. بحط العمود ده، العمود في جوه الفرشة، وادي الفرشة التالتة. خلاص، فالموضوع سهل جدا. يا رب اكون فدتكم. احنا هنكتفي بهذا القدر يعني من الاسئلة في الفيديو ده، ان شاء الله نكمل فيديو تاني، علشان انا ما بحبش ان انا اطول عليكم الفيديوهات. وعلى الرغم من كده في ناس بتتهمنا برضو ان احنا بنطول وبنرغي، فما فيش اي مشكلة خالص، انا بقبل اي ردود، وحتى انتوا لو شفتوا ردودي على الناس دي هتلاقوني برحب بيهم، وفعلا انا برحب بكل الناس وبرحب باي ردود، واراء كل الناس على راسي من فوق. فعشان ما حدش يزهق مننا، ولازم احط يعني اراء الجميع في الاعتبار، فاحنا هنكتفي بهذا القدر في الفيديو ده. واكتبوا لي في التعليقات تحت لو في اي اسئلة تانية، اكتبوا لي تحت ونعمل بيها فيديو تاني بامر الله. ما تنسوش ان انتوا تشتركوا في القناة عن طريق زر الاشتراك، كلمة الاشتراك او كلمة سبسكرايب المكتوبة تحت الفيديو، وفعلوا رمز الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وما تنسوش اللايك للفيديو وتعليق حلو زيكم، واستنوني فيديو